السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ازيكم حبايبي عاملين ايه؟ اهلا بيكم مع عزة فهمي واسرار المطبخ. هنبدأ بالصلاة والسلام على رسولنا الكريم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. احنا كده في الهانوفيل. كنت بوريكم كارفور وهوريكم ابو راوية وكده. طبعا اختي خدتني على ملا وشي وصممت ان انا اروح ابات معاها خميس وجمعة، لان انا من نادر جدا لما بروح ابات عند حد او اخرج من بيتي. يعني قالت لي طالما جوزك اتكل على الله ربنا كرمه وسافر وكده هوت، تعالي اديلك ايه معانا يومين. بس انا كان اخري بصراحه خميس بجمعه، ما بقدرش ابات بره بيتي اكتر من كده. خلاص، فقبل ما نروح بقى عند اختي قالت لي تعالي نشتري حبه حاجات من سوق الهانوفيل. قلت لها يا بنتي ده احنا تعبانين، لان احنا كنا في النادي قبل الفيديو ده كان قديم عندي. كنا في النادي وكنا ماشيين متاخر، النادي كانت الساعه 11. فبصراحه سوق الهانوفيل بصوا يعني ليل نهار شغال، بسم الله ما شاء الله. كل حاجه فيه جميله جدا، الاسماك حلوه قوي. الاسعار الحاجه بالليل بتبقى بصوا مش قادره اقول لكم روعه، والاسعار جميله جدا. انا اما رحت ما كنتش هجيب اي حاجه، بس طبعا هي بقت تشتري حاجات. اشوف الحاجه قدامي تعجبني طمعت وبقيت ايه اشتري. بصوا الاسماك والجمبري والسبيت، بصراحه الحاجات هناك تحفه. جبت حبه حاجات بصراحه، بس يعني اليوم ده حيلة هد من المشي، لان انا ولا بقدر اشيل تقيل ولا بقدر امشي ياما بسبب ايه وجع العظم اللي عندي. بس هي كانت قالت لي قبل ما اروح كانت عايزه تشتري حاجات ايه من السوق. فقلت لها خلاص مفيش مشكله نروح. رحنا جبنا اللي قدرنا عليه واللي قدرت اشيله. بس كانت الاسعار بالليل بصراحه كانت حلوه جدا. وبصوا السوق بالليل والناس بصوا زحمه ازاي، وكل بتوع الخضريه فاتحين ما بيقفلش. بس انا بالنسبه لي يا جماعه لما بحب اشتري حاجه سوق الورجيان اقرب لي، لاني بركب مواصله واحده. لكن لما بروح سوق الهانوفيل بيبقى مواصلتين. بس طالما انا رايحه مشوار وعلى السكه لقيت حاجه قدامي بحب اجيبها بشتريها وكده. فانا بقى هنا هجيب حبه حاجات حلوين. قالت لي طب معلش تعالي برضو ايه هجيب حاجات من فتح الله. قلت لها احنا معانا اكياس وحاجات. قالت لي لا هنحطها في الامانات وهندخل ايه فتح الله نجيب الحاجات اللي احنا عايزينها. طبعا انا كان ناقصني حاجات، دخلت برضو عيني زاغت جبت كام حاجه كنت انا محتاجاها. وايه قلت اروح. برضو احنا بنحب نجيب حاجتنا يا من فتح الله يا من الهايبر يا من جمله ماركت او من بيت الجمله. لان لما بتيجي تشتري حاجاتك من المحلات او من الماركت او كده الناس بتستغل الوضع، بتستغل الغلا، بتديكي حاجتك غاليه. فاحنا بنفضل ان احنا نجيب حاجتنا شهريا. يعني مثلا اكتب ورقه انا ناقصني مثلا الشهر ده حاجات قد كده، اجيب حاجتي بالشهر. اولا انت بتوفري، بتجيبي الحاجه بسعر معقول، ما بتفضليش نازله طالعه للماركت تجيبي ده وتجيبي ده وتجيبي ده، الموضوع بيسحب معاكي. لكن كده انا جبت حاجه الشهر بتاعتي وخلاص ركنتها في البيت. فجبت بصراحه كام حاجه كانوا لازميني مع السوق. فبصراحه يعني اتهديت. انا ما بحبش بصراحه اروح من مشوار لمشوار لمشوار. احب اما اكون رايحه مشوار عليه دايركت يعني. بس هنا اصبح كنت في النادي، طلعت من النادي رحنا الهانوفيل، دخلنا سوق الهانوفيل، دخلنا فتح الله. يعني داخله عند اختي ده كنت متكسحه. بس والله قضيت يوم حلو وغيرت جو كتغيير وتغيير لولادي، لان احنا ما بنخرجوش كتير وداخل علينا دراسه ومدارس، فكان لازم ان انا اخرجهم. هنا بقى انا كنت المقطع دوت انا بوريكم الحاجات اللي انا جبتها بعد ما روحت بيتي. ماشي، هو المقطع جه قبل ايه، المفروض كان جه في اخر الفيديو بس مش مشكله. هنا انا جبت ازازه زيت اللي هي 2 لتر وربع، دي بتبقى موفره معايا. لان الزيت بتاعي ما بيكفينيش يا جماعه، زيت التموين ما بيكفيش. والخل دوت جبت برضو واحده، وجبت ملح وجبت حلاوه. طبعا ربنا يبارك لجوزي الله يديله الصحه، كان جايب لي كرتونه خل بس خلصت، بناكله الخل وبنشربه شرب كده هو والملح. وجبت فلفل اسمر وشطه، وجبت سوداني عشان اعمل طحينه ولحد الان ما عملتهاش. هنا بقى كنت جايبه الزيتون بتاعي اللي انا عملته معاكم على القناه من سوق الهانوفيل، عشان كان جايبينه بالليل وكان لسه في الاول. يعني الزيتون كان ب 40 وب 35، انا الراجل عطاهولنا ب 27 جنيه. بصراحه كان جميل جدا. قلت بما اني بقى جبت حاجه الزيتون، ما كنتش هجيبها والله من هناك، انا كنت هجيب حاجه الزيتون والزيتون من الورجيان. قلت بما اني جبتها اجيب بقى حاجته بقى الفلفل والجزر والليمون. فكميه الفلفل دي انا جبتها مش هحطها كلها، انا هفرمه واحط منه في الفريزر. خلاص. فطريقه الزيتون يا جماعه اللي عايز يشوفها يدخل على القناه ايه ويشوفها، جميله جدا وناجحه وحلوه قوي. وهنا بقى فلفل برضو الوان جبته، والكرفس كان زي اللعبه. روحنا بقى بيت اختي، اتعشينا وخلاص كنت اتقتلت بقى انا عايزه انام، حتى سبتهم سهره وانا ما قدرتش اقعد بصراحه. هنا بقى كان تاني يوم الصبح قمنا فطرنا، وقامت بقى ايه تعمل لنا الغدا. جابت حله على النار حطيتها يا دوبك الميه غليت راحت نازله باللحمه. وانا كنا جايبين حبه طماطم حلوين،
احنا من النوع اللي مش بنحب الطماطم اللي هي طالما احنا مش مفرزينها في الفريزر بنحطها في، بنشيل الزر بتاعها وبنحطها في حله على النار، بنسبكها وبنضربها في الخلاط، ما بتاخدش مننا ايه وقت. وحطت بقى على اللحمه بتاعتها اللوري والحبهان والبهارات بتاعتها وطماطمايه، وقالت بتنجان عشان نعمله مخلل يبقى حلو جدا، احنا بنحب المخلل جنب الخضار المقلي. خلاص. هنا بقى ايه، جابت بقى حله حطت فيها السمنه، وهنحط بصلايه دي للخضار. وكانت غاسله الملوخيه، وهنا قالت المخلل بقى هتحشيه. بصوا، شايفين البصل خدت اللون ازاي، وحاطه فيها كمان كام قطعه لحمه عشان يبقى طعمها حلو. هتنزل بالطماطم. بصوا بقى الطماطم لما ضربتها بعد ما سلقتها ما طلعتش اي حاجه، ولا بتصفي ولا بتعملي. هتزودها بقى حبه ميه، وهتحط بقى البهارات بتاعتها، ملح، فلفل اسمر، كزبره ناشفه. واللحمه بقى ورا بتتسلق على النار، حطيت لها طبعا زي ما قلت لكم، ما حطيتش ملح يا جماعه، اللحم بيتحط في الملح، بيتحط في الاخر. حطيت حبه سكر، فلفل اسمر، حبهان، ورق لوري، البصلايه، الطماطمايه. لما بتستوي اللحمه بتحط لها ايه، الملح. هنا برضو نفس الحوار، برضو هنحط الفلفل الاسمر، وهنحط ايه، بهاراتنا، ونسيب برضو ايه، تتسبك. طبعا هي حطت اللحمه في الاول على البصله وقلبتها، ولما خدت لون حطت لها كوبايه ميه، لما شربتها راحت حاطه الطماطم. خلاص هتسيبها بقى تتسبك. هنا بقى هتعمل تسبيكه الملوخيه. جابت حله صغيره، حطت فيها حبه زيت، وايه، كنت انا وهي بصراحه بنعمل له اكل، هي بتعمل حاجه وانا بعمل حاجه. إيه، وحطت الطماطم عليها، وحط بقى حبه ملح وفلفل، وتسيبها تتسبك. اصبح كده على النار اللحمه، وتسبيكه الملوخيه، وتسبيكه البسله. ماشي. طبعا التسبيكه اتسبكت، هتنزل بكيس البسله بتاعنا. طبعا كل حاجه بتتفرز زي ما قلت لكم في البيت مهمه جدا. وهي طبعا يعني بتبقى زعلانه قوي اللي مش بتلحق تفرز طماطم، بس لما بيجي وقت الطماطم بتكون رخيصه بتفرزها. بصوا راحت حاطه عليها ايه، بطاطسايه كده. هي طبعا اختي عامله اكل يوم، ما كانتش حابه للاكل يفيد لتاني يوم، لانها كان جوزها جاي من شغله، وكانت حابه تعمل اكل طازه. وهنا عملت لنا الرز، تسبيكه الملوخيه اتسبكت، ونشلت اللحمه، وطفت ايه على البسله. كان فاضل بقى خلاص بقى، كانت عملت كمان المخلل. كان فاضل ايه اللي هي تقلل الملوخيه بقى، ونحمر بقى اللحمه، ونقلي الفلفل وكده. فخدت شوربه على قد الملوخيه، برضه هي خرطت الملوخيه ما حطيتهاش كلها، اللي هتاخد جزء على قد ما هنعمل الاكل بتاعنا، اكل اليوم بتاعنا. والباقي هتحطه في الفريزر، بتحط له مغرفه شوربه وتحطه في الفريزر. هي الطريقه دي بتبقى بتحبها وتبقى ناجحه معاها. بصوا، هتحط لها بقى معلقه ثوم، ويا دوبك تغلي غلوه، وهننزل بقى عليها ايه، بالملوخيه بتاعتنا، ناخد القوام اللي احنا عايزينه. بصراحه كان يوم حلو جدا، واللمه مع الاهل والحبايب بتبقى جميله جدا. يا رب يديم لمتنا ويخليها ليا يا رب، ما يحرمنيش منها ابدا. فعايزه اقول لك بقى، لو وصلتي لحد هنا بقى، يا رب يا رب يكبر بخاطرك ويرضيكي اللي هتحطي كومنت ودعوه حلوه، وتحطي لايك. ولو الفيديو عجبك هتعملوا له مشاركه عشان حبايبك واصحابك يشوفوه. ويا رب يرزقك بالذريه الصالحه اللي هتحطي لي كومنت ودعوه حلوه. طبعا كلكم بتشوفوا الفيديوهات، محدش بيحط كومنت، محدش بيحط لايك، معرفش ليه بتستخسروا تحطوا. يا جماعه زي ما انتوا عايزين تستفادوا وتشوفوا، خلوا غيركم يستفاد. ماشي، الريتش بتاع القناه وقع، وانا ربنا يعلم انا بتعب في القناه قد ايه. فيا ريت يا ريت تحطي لي كومنت واللايك بتاعك. هنا بصوا، هي حطت حبه سكر، بتقولي بتخلي طعم الملوخيه سكر، تبقى حلوه جدا. حطت بقى الملوخيه، خدت القوام اللي هي عايزاه، وسابت الباقي هتشيله في كيس في الفريزر. هنا بقى هتحط بقى معلقه السمنه مع معلقه الثوم، وهتبتدي بقى تقلي ايه، للملوخيه. اول ما الطماطم تاخد اللون التمام بتنزل عليها بايه، بالملوخيه. خلاص. طبعا قلت الملوخيه وعملتها، وقالت الفلفل انا، وحمرت اللحمه. وهنبتدي بقى نغرف الاكل. كان الاكل كان جميل، واليوم كان حلو جدا. وخدت بعض اخر اليوم بعد ما اكلنا، روحت يعتبر بنت عندها خميس وجمعه بقى. بس بصوا بقى جمال الاكل، بسله واللحمه والملوخيه والشوربه. والله العظيم لو ما فيش الاكل ده، لو هناكل فول وفلافل، هناكل جبنه قديمه وبطاطس، المهم سرنا مهدي، قلبنا على قلب بعض، بنحب بعض، بنخاف على بعض. هنقول ايه بس، ربنا يديم اللمه. لو وصلتي لحد هنا ما تبخليش عليا بالكومنت والدعوه الحلوه، واللايك والاشتراك لقناتي، وتفعلي زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.